اختفاء غريب في روسيا اللي سبب في موت 9 ديال متسلقي الجبال. كنعيطوا ليها القضيه دياتلوف. في اين ظروف ماتوا؟ علاش الوحيد اللي نجا ما يقدرش يعاود لينا شنو طرا بالضبط؟ هادشي اللي غنحاولوا نفهموه في هذه الحلقه. مرحبا بكم في القصه الليليه. بارسيروس، مساء الخير. معكم كما العادة سناب سباطة في حلقة جديدة من القصة الليلية. Мая 1959 года группа из 9 туристов под руководством студента Игоря Дятлова идет в лыжный поход по северу Свердловской области и так и не возвращается назад. احنا في الاخر ديال يناير 1959 في شمال جبال أورال، سلسلة ديال الجبال في روسيا. 10 ديال المتسلقي الجبال محترفين بداو واحد المغامرة خطيرة ديال 320 كيلومتر. الهدف هو كان خصهم يوصلوا للقمة ديال واحد الجبل ويرجعوا. بسبب واحد الألم عضلي يوري إيدين غيستسلم وغيرجع بحاله، اللي خلاه ينجا واللي غيخليه يكون هو الوحيد اللي غينجا في هذه القضيه هذه. الفرقه بقاو فيها غير 9. قبل ما نكمل لكم هذه القصه ما كرهتكش تاخذ واحد 2 ثواني، هبط كليكي على داك الابوني الا مازال ما تابونيتي للقناه باش نزيدوا بها ان شاء الله لقدام. نهار الاول في شهر 2 الفرقه بدات كتطلع لواحد القمه، واحد الوقيته هما يحبسوا باش يخيموا حيت احوال الطقس ما خلاتهمش يزيدوا. الطريق ما بقاتش كدوز. الزعيم ديال الفرقه ايغور دياتلوف كان خاصو يصيفط واحد التليجرام 2 سيمانات قبل ما يبداو هاد المغامره للنادي ديالهم، ولكن حد الان ما وصل حتى شي تليجرام. احنا في 26 فبراير، شهر من مورا ما بدات هاد المغامره. 6 فевраля начато уголовное дело. الفرقه ديال الاسعاف مشات لعين المكان حيت ما عندنا حتى شي خبار على المغامرين. Поиск начался после 18-го, так как прошли контрольные сроки. А в документе уже 6-го уголовное дело заведено. Давайте от этого плясать. وباش وصلوا لقاو المخيم كله مهجور، شي حاجه غتثير الانتباه ديالهم. واحد القيطون كامل مشرق كله مشرشم، والخيبه كاع هي حوايجهم كاملين مازالين هنا. بحال اللي لا فاقوا فجاه بالليل وعلقوا خلاو حوايجهم كاملين في المخيم وبلا ما ياخذوا الوقت باش يلبسوا حوايجهم. ولكن شكون اللي فيقهم؟ رجعوا من بعد لهذا البلان. الفريق ديال الاسعاف عندهم الزهر حيت لقاو لي طراز ديال الرجلين، لي طراز ديال المشي في الثلج، ولكن من مورا واحد 100 متر ديال المشي ما بقاتش حتى شي اثار ديال دوك لي طراز. بداو كيقلبوا ديك المنطقه كامله باش يلقاو غير شي لعيبه اللي تقدر تعاونهم. زادوا شي شويه هما يطيحوا على الكارثه، عثروا على 2 جوتات ديال داك الجروب ولابسين عليهم غير اللباس الداخلي، صوفيطمات وسليبات حاشاكم. المأساة مستمرة حيت عاوتاني عثروا على 2 اخرين وواحد اخر، وكنتسناو باش نعثروا على 4 الاخرين حيت ماشي بعاد بزاف. ولكن الغريب في الامر هو تقول الى لقاوهم غنتسناو شهرين باش غنعثروا عليهم بعاد على المخيم بكيلومتر ونص. والغريب في الامر هو لقاو هادو مازالين لابسين حوايجهم ولابسين الحوايج ديال الاخرين. نقدروا نقولوا كانت حادثه محزنه، ولكن كاين شي تويشيات، كاين شي لعيبات اللي برزطوا المفتشين. بعدا الضحايا ضلوعهم كاملين مدقدقين، شي وحدين لسانهم منتور وشي وحدين اخرين بلا عينين. داكشي ديال والكين داد غالله يستر وصافي. في واحد الظروف غامضه غلقاو النشاط الاشعاعي لا راديو اكتيفيتي في حوايجهم. الوفاه ديال 9 متسلقين عامره غموض. واحد السؤال اللي كيتطرح هو علاش غير 4 ديال الاشخاص اللي غلقاو فيهم الاثار ديال هذا العنف؟
وشنو طرا بالضبط؟ قوه خارقه مجهوله، داكشي اللي استنتجوا المفتشين. من ديك الوقيته بزاف ديال النظريات بداو كيتسركلوا، بحال شي حضور ديال الفضائيين ولا شي هجوم ديال شي ياتي. الياتي هو عباره عن حيوان كيما عرفتش كيفاش نعبر لكم عليه، كله مزغب فهمتيني، بحال شباكه وعايش في الجبال في الثلوج. ولا يمكن هجمات عليهم شي قبيله، وبالضبط قبيله المانسي، بدويين عايشين في الجبال ديال روسيا. يقدروا يكونوا كانوا هجموا عليهم حيت دخلوا لهم المنطقه ديالهم، وواقيلا كان عندهم داك الجبل مقدس. ولكن ديك القبيله الغريب في الامر هي عايشه بعيده على ديك المنطقه فين لقاوهم. هاد النظريه ما شاداش الطريق. ولا ما كانش هاد الشيء، شنو اللي طرا ليهم؟ وفراسكم واحد القضيه من مورا 50 عام هاد القضيه مازال ما تحلات حتى 2019 اللي المفتشين غيعاودوا يحلوا هاد الدوسي. واحد النظريه اللي ما تخداتش بعين الاعتبار من النهار الاول. الكسندر بوزغان من المدرسه بوليتكنيك فيدراليه ديال زوريخ وجوان غوم من المدرسه بوليتكنيك فيدراليه ديال لا لوزان غيدرسوا النظريه ديال انهيار تولوج. هاد النظريه ما كتفسرش الجمجمه المفرشخه، اللسان والعينين اللي منثورين. بزاف ديال الناس كيقولوا هاد النظريه هادي ما شاداش طريق حيت كاين بزاف ديال العنف. هاد البلان هو اللي اكثر منطقي، غيكون داك الانهيار خلعهم، اشترقوا القيطون باش يخرجوا، هربوا حفيانين وبقاو تماتوا بالبرد. وعلى حساب العينين واللسان اللي منثورين كيقولوا بان راه غاشي نسر اللي كلاهم. والقضيه ديال النشاط الاشعاعي غيكون جاي من الطوريوم، واحد الماده كيميائيه كنا كنلقاوها في البالي ديال بكري. القضيه ديال دياتلوف مازال حد الان عامره غموض. وفي نظرك شنو طرا لهم بالضبط؟ واش بصح انهيار ديال تولوج ولا هجموا عليهم فضائيين والحكومه بغات تغمق علينا؟ اعطيني الراي ديالك في كومونتير. داك الجبل ولاو كيسميوه جبل دياتلوف تكريما للزعيم ديال الفرقه ايغور دياتلوف. نتمنى هاد الحلقه تكون عجباتكم. الا وصلتي حتى لهاد البارتيه ديال الفيديو ما كرهتكش تخلي هاد الايموجي وقول لي اين موضوع نقدر نهضر عليه المره الجايه. تابونا القناه الا مازال ما تابونيتي ما غتخسر والو، غير غتشجعني باش نوجد لك شي حلقه عاوتاني ما دايراش. يلا بارسيروس انا نمشي نقلب على الفضائيين. تهلاو ليا فراسكم، تلاقاو في الحلقه الجايه. بيس.